كيف سولت لك نفسك أن تقوم بتحييد رشيدة وتلقي بها إلى جانب النهر في ضواحي مدينة بيرغامو؟ الصحافة الإيطالية كتقول مرأة مغربية في عمرها 44 سنة كانت كتعيش حياة مزرية في إيطاليا، وهاد الأيام لقوها ميتة في جنب النهر ولها يومين باش توفات. وكيقولوا ايضا انها ما كتسكنش في الضواحي نتاع بيرغامو، كتسكن بعيد، لكن جات لهذيك البلاصة عند الاقارب ديالها. والبحث الجنائي والتشريح الطبي يؤكد انها ماتت مقتوله ولقوها بالملابس ديالها الداخلية فقط، يعني عريانه. وهذاك السيد اللي قتلها بعيد وجابها ولاحها جنب الواد. الناس كانت غادية للخدمة كيشوفوا الجثة ديال رشيده المغربية فوق الصخر، حيت النهر ما عمرش بالماء. ترحموا على اختكم، وانا لله وانا اليه راجعون. ولها ما عنده فين يهرب، غيتشد. انا شحال مرة كنقول لكم الصاحب ساحب، ما عمرك تصاحب الناس المجرمين، ما عمرك تصاحب الناس اللي كيبيعوا الشوكولاط، راه في الاخر غيوقع لك كما يوقع لرشيده المغربية.